اجي شكون هو امين الوزاني اللاعب المغربي اللي بغاتو الجزائر وما عيطش عليه وليد الركراكي للمنتخب المغربي؟ هذا الدري اللي كتشوف في العمر ديالو الان 23 سنة، وسبق ليه لعب للمنتخب المغربي للشبان وخدا معاهم كأس إفريقيا. هذا الدري اللي كيلعب مع فريق براغا البرتغالي وسجل معاهم 5 أهداف في هذا الموسم. الأب ديالو مغربي والأم ديالو جزائرية، وهو كيقول أنه باغي يلعب مع المنتخب المغربي، ولكن من بعد هاد الحقرة اللي تعرض ليها بحال والو يبدل الاختيار ديالو ويوقع كيف وقع مع لاعب كبير آخر اللي هو المغربي السابق إسماعيل بن ناصر، خصوصا أنه فضل عليه اللاعب الآخر اللي هو يوسف النصيري اللي كاع ما كيلعب مع الفريق ديالو فنربخشة التركي مع جوزي مورينيو. في نظركم واش وليد الركراكي ظلم هذا الدري اللي ممكن دابا يختار يلعب الجزائر ويسمح في المغرب؟